تحذير مهم للأشخاص الذين يعانون من السمنة وزيادة الوزن من ممارسة هذه الرياضة التي قد تؤدي لا سمح الله إلى الموت المفاجئ وإلى مشاكل صحية كثيرة. مرحبا متابعيني الأعزاء ومشاهديني الجدد، معكم الدكتور فراس العلي، وأرحب بكم على قناتكم الطبية. وفي حلقة اليوم نتحدث عن ممارسة رياضة الركض للناس الذين يعانون من السمنة. لفت انتباهي في الآونة الأخيرة فيديوهات كثيرة على السوشيال ميديا يقوم بها المدربون بإعطاء تمارين ركض قاسية للأشخاص الذين يعانون من السمنة. يوجد فيديوهات كثيرة عندما يقوم الشخص السمين في عمل ركض على مكانه في مكانه بطريقة سريعة وقاسية. هذا ممكن يؤدي إلى مصائب صحية كثيرة. خلينا نتعرف عليها. أول شيء تأثيرها على المفاصل تكون تحت ضغط كبير بدون واسطة ممارسة رياضة الركض، فأصلا هو يتحمل ضغط كبير هذا المفصل، فما بالك عندما أن تقوم بممارسة هذه الرياضة بطريقة عشوائية. لأن إحنا في حالة الركض تكون أرجلنا في حالة أما نركض ونقفز فتكون نحن في حالة الطيران، وعندما نهبط على هذه المفاصل وزننا يكون زائد بأضعاف وزننا، ولهذا يسبب دمار للمفاصل. فلا داعي لممارسة رياضة الركض عندما يكون وزنك كبير جدا وخاصة فوق 90 كيلو. أرجو تفهم هذه النقطة. ثاني شيء بالنسبة العضلات، إذا أنت عندك العضلات أصلا، يعني في أغلب الحالات الناس تعاني من السمنة تكون عضلاتها يعني متوسطة. يعني يوجد ناس تكون عضلاتها جيدة، ولكن الغالبية يكون عضلاتهم يعني غير مهيئة للتمارين الرياضية بطريقة سريعة، فما بالك بعملية الركض. وبذلك نؤذي عندما لا يقوم الجهاز العضلي بواجبه بطريقة صحيحة، يؤذي المفصل ويؤذي الجهاز العظمي، ولذلك تسبب مشاكل زايدة على العضلات وعلى الأوتار وعلى المفاصل. النقطة الثالثة إصابة العمود الفقري. كما ذكرنا هذه عملية الركض الغير مخطط لها تقوم على إضعاف قدرة العضلات لحفظ العمود الفقري والفقرات بطريقة صحيحة، لأن أنت تعاني من السمنة لفترة طويلة جدا، فبدأت تغير وضعيتك. حتى لو وضعيتك قبل الركض كانت خاطئة وفقراتك كانت غير صحيحة وضعيتها، عند ممارستك الركض سوف تقوم باهتزاز كبير لهذا الجسم الذي أصلا هو يعاني من الضغط ويعاني من السمنة وهذه الأمور كلها، فأنت تسبب مشاكل إضافية ويبدأ عندك مشاكل الفقرات والانزلاق الغضروفي. فأنت ما لك حظ في هذه الرياضة في الوقت الحالي إذا وزنك أكثر من 90 كيلو. النقطة التالية الجهاز التنفسي. الأغلب الناس اللي يعانون من السمنة جهازهم التنفسي ضعيف، يعني ما يكفي نفس لكي يقوم بعمل الرياضة بهذا الشكل الفج، بهذا الشكل القاسي، فما بالك إذا بدأ بهذه الأمور كلها. فطبعا هذا الشيء يؤدي إلى مشاكل أيضا إضافية. عندك القلب، الدم، هذا القلب أيضا، القلب عبارة عن عضلة، فعند زيادة الوزن هذه العضلة تكون محاطة بالشحوم، فهو أصلا القلب متحملك ومتحملني الناس عند زيادة وزن يعني بفوق طاقته، فما بالك إذا أنت تزيد الضخ عليه لضخ إضافي للدم لكي أنت تقدر تتحرك وتقدر تمارس هذه الرياضة. الهدف من هذه الرياضة أو من أي رياضة الحصول على نتائج إيجابية. طب ليش الدكتور تقولنا أنت ممكن يؤدي إلى الموت المفاجئ لا سمح الله؟ إخواني الكرام، أنا خصصت قسم كامل للوباء الذي عانينا منه، ما أحب أذكر اسمه لكي أنتم يعني تتفهمون الوضع. بعد هذا الوباء صارت تغيرات كبيرة جدا في جسم الإنسان، في الأوعية الدموية، في الجهاز التنفسي، في الدم، لزوجة الدم. هذه الأمور كلها تؤدي إلى زيادة الجلطات وخاصة عند الشباب. ولذلك عند ممارستك الرياضة بطريقة عشوائية، رياضة الركض،
أنت ممكن تحرك جلطات هي، وزيادة الدم هذه لزوج الدم ممكن تؤدي إلى ظهور الجلطات المميتة. طبعا أحب أذكركم الآن بشكل سريع أن تدعموا هذه القناة بالاشتراك وبتفعيل الجرس وباللايك الجميل، لكي تصل هذه المعلومات المبسطة المفيدة الصادقة لأكبر عدد منكم من الناس، وتكون صدقة جارية عني وعنكم ليوم لا ينفع مال ولا بنون. طب دكتور، ما هو العمل؟ سوف أتحدث في الحلقات القادمة عن رياضات أو ممارسة الرياضة الآمنة للناس اللي تعاني من السمنة وزيادة الوزن عن تجربة. ولكن قبل ممارسة أي رياضة وقبل بدءك ببرنامجك لتخفيف الوزن وحرق الدهون، يجب عمل، كما أقولها دائما، فحوصات طبية بسيطة في أي مستوصف، في أي مركز طبي، تتعرف على حالتك الصحية. فحص للدم، فحص للبول، فحص تقوم به لفحص السكري، أكيد اعمل فحص السكري، تخطيط للقلب، لتتعرف على وضع صحتك أخوان الكرام. ولذلك لا تمارس رياضة الركض إذا كان وزنك فوق 90 كيلو، وإذا كنت تعاني من السمنة المفرطة أرجو أن لا تتبع تمارين رياضية قاسية، لأن هذا سوف يدمر صحتك، مفاصلك، فقراتك، عضلاتك، القلب والأوعية الدموية، ويمكن يؤدي إلى الجلطات. أحبكم بالله، وإلى الحلقة القادمة.